على اي عمر بدنا نبلش تدريب كلب؟ اغلبيه الكومنتات شرب بيساعدنا بليز، على اي عمر لازم ندرب كلبنا؟ هذا السؤال بحيركم. لازم تنتبهوا لشغله كثير مهمه. حسب متطلباتنا من الكلب بنبلش تمرين. ممكن نبلش قبل 3 اشهر اذا امورنا كثير متطوره بالشغل مع الكلب، يعني بدنا نوصل لمحلات كثير بعيده. وممكن نبلش بين 3 و6 اشهر اذا امورنا هي بس ديسبلين، ونعيش نحن وكلبنا على اوردرات معينه ونعيش على القد. كل شيء بده زياده، كل شيء بده ابكر. انتبهوا لهذا الموضوع لانه كثير تسالوني عنه ودقيق. لحتى نحصل على نتيجه منيحه ما تخلوا الكلب يوصل لعمر كبير وبعدكم مش عاملين له الديسبلين والبيهيفير والتريننج تبعه.